Vlog number 2. عاد هبطت من الدار، مرضى خيالية دوزتها وباقي راني عيان. هاد السيمانة دازت قاصحه، داكشي علاش هاد النهار السبت حاولت نخرج نديفولا شويه، ما نبقاش فاس. انا هبطت لمكناس، المدينة فين جلست 4 سنين، 4 سنين ديال الضحك والنشاط والتفطوحات مع الخوت. خلاص، ندوز هاد النهار كامل بوحدي. غنمشي دابا عند ال fournisseur ديالي ونوريكم حتى داكشي اللي حاط انا، ونقول لكم فين تقدروا تبقاو، فين تقدروا تبداو الخدمة وشحال من حاجه. يقدر يفيدكم هذا ال vlog وتفوجوا معايا فيه، حيت bien sûr وجهي كيفوج عليكم، نتوما راكم خوتي، خاصو يفوج عليكم. ومورا ندوز la salle، عاد نجي ان شاء الله للدار نبدل حويجاتي ونشد الطريق. الله. الصراحة والله الا من الاخر ندير هذا ال vlog، والله ما كنت عوال عليه. تمشيو معايا، تساريكم معايا، و هادشي اللي كاين. يوتيوب ما دايروش ك investissement هادي في البدايه، داكشي علاش ما كنبززش على دخلت تفرج كدا، صافي كنحطو في story وسير عاوتاني. انا مامن بال process تا هو يطلع، ولكن زعما ماشي investissement، ماشي ديال دابا. الناس كتشوفني هز كاميرا هكا، ماشي كاميرا، هز التليفون هكا، تبدا يشوف. هادشي اللي كاين. انا راه déjà معطل، هادي 11 وقسمين، ولكن وحق الله الا مdémoralisé والمرض كيعيني. راه نمشي la salle، راه ما نفورسيش، واي واحد كيمشي la salle مريض ولا شي حاجة ما يمشيش اصلا. انا غير حيت بغيت ندير شوية ال cardio، البارح غشيت، déjà راني شاد الريجيم، غشيت شوية كليت برا، داكشي باش اليوم ان شاء الله ناكل حتى هو برا، حيت ملي كنكون démoralisé كنبغي ناكل، كنبغي نعيش. هذا مول الثوب، كنت باغي ناخذ منه الثوب باش نبدا ال brand ديالي، ولكن ما كانش كتاب. لقيت عنده الثوب ناقص واحد ال période، وكنت طلعت حتى لكازا ولقيت الثوب غالي في كازا، ولقيتها ما مخرجانيش. الا بديتي بال quantité وانت عاد تبدا، خاصك واحد ال budget كبير منين كتبغي دير brand ديالك. داكشي علاش كنت درت واحد la vidéo في انس Mindset، انا كنقول تبارك الله على الناس اللي دايرين brand ديالهم موفقين. وحاجه واحدة اخرى، كتجيني انا كازا وفاس جوج قوات ديال الجملة في المغرب. الاولى كازا حيت فيها les multi-choix، وفاس وتباقي. ها البلاصة فين بديت وفين مكمل. دابا هنايا كلشي جمله، الا جيتي وبغيتي تاخذ غير بالحبه يحسبوك الثمن الحبه، ولكن ثمن الجملة راه مبدل. او ما هادو الا بغيتي دير بيجامات داكشي د العيالات داكشي بزاف. ولكن انا هذه هي طريقي اللي كنت كنقصد كل صباح، كنت كنطيبلاصا 60 كيلومتر باش نجي لهنايا من افرا لفاس. واحد الايامات كنت كنجي ديما بقوة الخدمه، كانت الحمد لله ميسرة، والحمد لله راه كلشي ميسر هنا، كلشي حتى المواد الغذائية من هنا كياخذوا لكم الحوانت. أوه، هادو les accessoires، هنايا les accessoires. بقى تدخلنيش انا خويا، بغيت ندي بالجملة عاد بادي، فهمتي؟ عرف غير كيفاش تهضر باش ما يزيدوش عليك من الاول. Normal يزيدوا عليك في الاول حيت كيقولوا راه ما يرجعش، وكلشي كيمشي ان شاء الله في تيسير الله الا كان فيها تجارتك الخير. كلشي هنايا، les parfums، داكشي د ال cosmétique د البنات، هادو les Moulinex، فهمتي؟ هنايا les câbles، les chargeurs اللي بغا عندك محل هذا. هنايا les speakers تا هما. هنايا كنت كناخذ les ring light، هادشي د اللعاب على عاشوراء، وهذا بال saison. ها هو هذا ديال ال cosmétique والروايح، بزاف بزاف، وكلشي هنايا جمله. ها هما ال winner product في هاد ال saison د la CAF، ها هما ديال العيالات. وهادشي ما كيساليش. بحال دابا هادشي كاين غير في شارع في كازا. Dédicace زياد، كنا كناخدو من هذا انا وياه داكشي ديال النضاضر à l'époque. هو كبر واحد صاحب زياد. وهنايا ما تحقروش هاد الحوانت الصغار، ارخص واحد داير 100 مليون للفوق. ما كاملاش فيه حتى 10 متر، يكون غير chantier. شو تبارك الله، شوف هذا السي حافظ، كنت كناخذ من عنده à l'époque. هذا كيدير تا هو ال niche ديالي، ولكن ما كيديرش هاد la gamme هنايا. هذا عاوتاني ديال الروايح، هذا معروف، وداك les shampoings وهذا. هادو السماطي، هادو تا هما نضاضر، niche نضاضر. هذا كيدير les inoxydables، داكشي ديال العيالات، les accessoires، الحوالق، كلشي. شتي شحال وعاد راه خاوية الدعوه. راه ملي كتجي نهار الاثنين في بداية السيمانة كلشي هنايا، ما تلقاش بلاصتك. غير فهاد الباب مفتوح كنت بديت شي خمسة د البروجيات. هذا تا هو كيدير البزاطه وكذا، كلشي درناه. اما العطريه، اللي بغا يدير في هاد العطريه. لا، الوالدة عيطت لي على شي شغل. وكل ما غرقتي كل ما كاين اكثر. كنت بديت واحد ال business ال AirPods، كاين ال fournisseur تما كان كيدير معايا نيشان الثمن ديال الجمله، ما زاد عليا ما والو. ملي مشيت لبلاصه اخرى في كازا لقيتهم غلا. حيت باش تعرفوا واحد الحاجه، راه ماشي كلشي كيجيب بيدو سلعتو، واغلبيه ديال الناس دابا ولات كتمشي la Chine تجيب بيدها. دابا حتى فاس تقدر تلقى شي حاجة فاس وما كايناش في كازا. كندوي معاك علاش؟ حيت اغلبية الناس صافي ولاو يعرفوا بانه الا مشيتي la Chine تلقى واحد الحاجة اخرى. سي ابراهيم، قطعت الفيديو بالخف وتشليت مع شغلاتي، سلمت على الدراري تما وخدات داكشي اللي خاصني تقدر، ودزت دابا la salle، واحد الحصة غير خفيفة ظريفه، وغنمشي نيشان للكنيسة نتغدى تما، نكمل الموضوع تما وشي خطات. حنا تمشيو la salle وانتم مرض ولا عيانين، غير كتخربقوا. هادشي اللي كندير تي انا غير كنخربق. انا اكثر واحد كنصح ال clients ديالي، اللي نصحكم كاملين، ال client اللي شاد كنقول لهم ما تمشيليش la salle وانت عيان غير شوية ولا غير démoralisé. وانا خاص دابا اللي ينصحني، والله الا ما كانش حتى 20% في ال performance اللي مولف كنخدم بها. حركنا شوية ونتحركوا بحالنا باش نمشيو نبدلو الجو، اصلا démoralisés، سيمانه كرفصه. نشدو الطريق دابا، سولو تفويجه، واخا مرض واخا كلشي ضروري الحطه. وما تنساش ال PC ديالك خديمه، ضروري تجلس في قهوه، تجلس. واللي بغى شي حاجة Moroccan Luxury Man كتسناكم، شي حاجة authentique، l'original، mouvement automatique، master qualité. الله يدينا على خير. دابا اغلبية فيكم ما يقدروش يسافروا بوحدهم، ولا صراحة اللي كنعيشوا مولفين اللي ونسنا، وهذا راه تاينا كنخنط، تاينا راه ما كنتش كنقدر نتحرك بلا الدراري. وماشي كنقول لك زعما ديما خاصك تجلس بوحدك ولا، راه ضروري اصاحبي خاصك الوناسه في حياتك. راه حتى داك البنت ولا داك الدري، ملي كتكون البنت خاصك ضروري داك الشريك في حياتك، ولكن خاصك تعرف غير تختار اصاحبي. انا هادشي كنديروه عن حب، راكم عارفين هادشي، هاد الفلوغات وهذا. وصحابك شي واحد كاين شي واحد مسالي خاصو هذا، راه هادشي راه كيشد الوقت، راه المونتاج وهذا راه كيلهي على الخدمه، وخاصك ضروري تشوف واش يعجب الناس وهذا. ولكن ما خاصكش تفكر لكلام الناس، حيت ملي كتولي تمشي بوحدك ما تبقاش تفكر كلام الناس. وملي تبقى تبدا تنجح وتبقى تشوف الفلوس كتدخل راه والله تيتبدل لك الفكر على حياتك كاملة صاحبي. راه الا كنتي غادي هكا في هاد الطريق غتولي تمشي هكا. خاصك تتبع صاحبي احلام ديالك. احلام ديالك راه ما كتمشيش بالناس ولا كتجيب الناس، احلام ديالك انت اللي كتصنعها وانت اللي كتحققها. خاصك ضروري تزير راسك. وهادشي واخا مرض واخا كلشي، فكرت اصلا ما كنمشيش، ما كنشدش زعما كنمشي غير لمكناس ونجي، هذا ملي كنمشي كنبات وهذا. ولكن فكرت اول مرة نديرها نمشي ونرجع بالليل. توحشت مكناس، تما ناكل تما ندير كلشي، وغتبقاو معايا ان شاء الله. ونوريكم حتى ال suivi ديال ال client كيفاش كنخدم معاهم ال coaching في هذا ال vlog هذا. وخلاص. داكشي اللي وريتكم اللي درتو الصباح على les fournisseurs وهذا، غير توكل على الله الا كنتي كتبغي التجاره، ولا ما كنتي جالس كدير والو وعندك واحد راس المال ديال 2000 الفوق وتبغي تحركو ولا غير تتعلم به، ما تمشيش تخلص cours ولا هذا. انا je déconseille، سير اخويا تعلم به، ومنين تبدا تطبق ومنين تبدا تشري بعدا وتشوف هذاك الشيء. واخا هذه فكرة غلطه شوية حيت ما يفهمنيش اغلب الناس، هي راه خاصك تطبق وانت كتعلم، ماشي غتشد لك الفلوس هادشي تشري بهم السلعة وتحطهم وتنعس وتقول راه ما يمكنش الفلوس مشات، فهمتي؟ وهادشي اللي كاين. الحمد لله عاد وصلت لمكناس. كتسمعوا داك القضية ديال الواحد سخف سخف بالجوع، سخف طاح. هو انا دابا بنادم ناكلو، نمشي عند واحد السيد في الملاح، ناضي كنوريها لي واحد صاحبي منير، سي منير، ناخذ عنده واحد البرجر ناضي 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 بالجاد، وعاد نمشي للقهوة نخدم شوية عاد نخرج، عاد تسمى راني خارج défouler. هادشي اللي كاين. والله الا دزت من الصدفة لحدا la fac وانا نتفكرها يا صاحبي، وقلت والله تندوز نصورها في ال vlog. هنا فين تخرجت في هاد la fac هادي، في هاد الجامعة الجميلة. غنوقف والله الا تبورشت. عندي و dédicace لاحسن ناس قريت معاهم، الصبي يشوفوا هاد ال vlog كيدوزو donc les examens. غندير شي reel في انستغرام دابا. والله الا جيت مع لقيت هاد les examens ديالهم هنايا فين كنت قريت. هادشي شوف ça va، ما تعقلش عليا، عقلتي؟ عرفتي شي 4 سنين هاد السيد هذا. اجي سلم على الناس اجي، والله ما يصحابنا تعقل عليا. كي داير؟ مزيان. والديك. صديق هذا راه هو اللي كان كيديني 4 سنين هادي. اساليت انا هنايا شحال هادي. الله يحفظك. والله الا وقفتي باش نصور هاد اللقطة ونمشي. داك مول الماكلة هنايا في الملاح القديم en face مع الكوميساريه، ولكن راه ناضي بالجد، خاصكم تجيو تجربوه. حق الله، ها هو البرجر اللي كنضرب عليه الطريق، ولكن عرفتي شحال فيه؟ شي نص كيلو مع هاد ال vue، مع هاد les moutons، les chèvres، ناضي. والله الا خاصكم تجربوه. صراحة هاد القهوة هادي أحسن spot من أحسن les spots اللي كاينين في مكناس. شوف ال vue، والوسط كاين واحد ال vue على الجاج، غير هادي ال rooftop ديالو par rapport ال prix راه والو. هذا هو ال spot فين كنت كنريح ديما بال Clio اللي كانت عندي. صافي ان شاء الله راجعين بحالتنا لفاس، الحمد لله. والله الا بدلت الجو، واخا ما تلاقيتش ناس، ولكن بدلت الجو. نمشيو لفاس ندوز نيشان نتعشى، حيت vraiment جاني الجوع من داك البرجر ما خديت، موراها خديت غير قهوه، وندير واحد ال night drive خفيفة في فاس ونمشيو بحالنا. بقاو معايا. هذا هو العشاء ديالي. صراحة شهيت طاكوس، هذا احسن طاكوس كناكل في فاس، واعر واعر بزاف، خاصك تجربوه راه معروف. ما عرفتش علاش ولا كيعجبني نصور راسي كناكل، ما عمري درتها. بارك الله. واحد الهياء شديد.